Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. L'objectif de cette séance est d'apprendre à utiliser la fonction si en Excel, ou ce qu'on appelle la sélection alternative. La sélection alternative dans sa forme réduite ou sa forme étendue. Alors, on dit que la fonction si, ou ce qu'on appelle l'adad shartiya, donc, elle a deux formes. كاينه لا فورم ديالها ريدويت وكاينه لا فورم ايتوندو. امتى كنقولوا بان لا فونكسيون سي او لا سيليكسيون التيرناتيف لا فورم ديالها ريدويت حيت كيكون عندي الشرط والعكس ديالو. الشرط والعكس ديالو، دونك كيكون عندي الشرط والعكس ديالو. داكوغ، دونك هنا كندويو على لا فورم اللي هي ريدويت، لا فورم صغيره ديال مختصره ديال لا فونكسيون سي. داكوغ، وكاينه لا فورم امتى كنقولوا لا فورم ايتوندو حيت كيكونوا عندي بزاف ديال الشروط. اذا غنعطيكم نبداو حنايا من لا فورم اللي هي مختصره، يعني عندي غير الشرط والعكس ديال الشرط، ونا غادي ندوزو للشروط يكونوا عندي بليزيور كونديسيون، بزاف ديال الشروط. دونك الا تحقق الشرط الاول، الا ما تحققش الشرط الاول كندوزو للشرط الثاني، الا ما تحققش كندوزو للشرط الثالث، انسي دو سويت، ان كونديسيون. الا ما تحققوش كاع الشروط كنمشيو للشرط اللي هو لو ديرنيي ou bien la dernière condition. D'accord? Alors, هنا إلا لاحظتوا في هذا l'exemple déjà عندي 3 feuilles. La feuille فيها 2 conditions. هنا la feuille 3 conditions et la feuille plusieurs conditions. La feuille 2 conditions. عندي هنا 4 لي طابلو. إذا غادي نحاول ندير هاد لي طابلو كاملين. غنبداو بهاد الطابلو، لو بروميير كا، لو دوزيام كا، لو تخوازيام كا اون فيت اي لو كاتريام كا. داكوغ، من خلال هاد لي كا غادي نحاولوا ما امكن نفهموا لا فونكسيون سي. مي بيان سور غادي ديروا واحد لابونمون في لاشين باش غادي يوصلك هاد لي تي بي هادو، عوض ما تعاود تكتبهم نتايا غادي يوصلوك لي تي بي سو فورما اكسل، يعني غدير تيليشارجمون. داكوغ، وغادي تجي دير واحد لي تيست بيان سور، وغادي نزيدك واحد لي تيست افير، دونك دي زيسي افير، يعني بحال دي تيست اللي غادي اللي انت كدير دي زيسي باش تشوف واش فهمتي او نو. ديك الساعه راه تيبقى بيني وبينكم لي كومونتير، غتكومونتي الا خاصك شي حاجه، الا سميتو au fur et à mesure تنميتريزيو لوتي بيان سور. دونك عندنا هنايا لو بروميير كا، عندي واحد طابلو سي جوست ان اكزومبل فيه لا بروميير كولون فيها ماتريكول اليف اولا الرقم الوطني بارفوا، ولا الرقم التسلسلي، ولا ديال واحد لي زيليف ديال واحد السونتر دو فورماسيون ديال واحد ليكول. هنا خديت غير لا موين جينيرال هي بور سامبليفي لي شوز، دونك ما بغيناش نكومبليكيو لي شوز، نديرو الماتريكول، لو نون، لو برينون، لا في انسي دو سويت. دونك لا موين جينيرال، دونك هنا اون سيبوز بان ليليف اللي عنده الماتريكول 19001 جاب 12 في المعدل العام، جاب 12.5. عندنا لا ديسيزيون. داكوغ، لا ميم شوز بالنسبه لهذا لو دوزيام 19002 اللي عنده هذا الماتريكول الرقم التسلسلي جاب 9.75 اي انسي دو سويت، حتى لو ديرني اللي هو عنده 19/006 عنده 9.75. دونك شنو هو لوبجيكتيف ديالنا؟ لوبجيكتيف ديالنا هو يعني نوتوماتيزيو لافيشاج ديال لا ديسيزيون. داكوغ، ما غاديش نديروها مانيولمون. دونك هنايا غادي نجيو غنديرو ناخدو لا موين جينيرال، يعني سيستيماتيكمون الا كان شوف هنا راه عطيتك واحد لا رومارك، سي لا موين جينيرال اي سيبيريور ا 10 الور لا ديسيزيون ايكال ريوسي. صافي دير هنا غادي يجيب لي ريوسي، سي نورمال. الا كانت يعني لا موين جينيرال كبر من 10 اذا ناجح، اوتوماتيكمون يفا افيشي ادمي او ريوسي. صافي دير هاد ليليف اللي عنده الماتريكول 19001 بيان سور a réussi l'année. Pourquoi? Parce que tout simplement جاب 12,5، يعني la moyenne générale ديالو est supérieure à ou égale à 10. Donc sinon إلا كان يعني la moyenne inférieure strictement à 10 automatiquement échoue, ça veut dire
ساقط يعني ما نجحش في هذاك في العام دونك نون ادمي. دونك في هذا لو كا عندكم دو بوسيبيليتي. لا بوسيبيليتي الاولى هو ديرها مانيولمون مي سي با براتيك داكوغ. حيت علاش؟ لان انت كتشوف هنا هذا جاب 12.5 اوتوماتيكمون غادي تجي تكتب ليه هنايا ريوسي، غتجي دير 9 75 ما ناجحش غدير ليه ايشوي اي انسي دو سويت، ناجح ما ناجحش. مي هنايا في هذا ليكزومبل سي فيزابل. بوركوا؟ باسكو تو سامبلومون عندي غير 1 2 3 عندي 6 ديال لي زيليف، ولكن راه on ne peut pas déjà utiliser Excel في un centre de formation فيه 6 ديال لي زيليف. Il a des stades les élèves, c'est même pas la peine d'utiliser l'outil informatique, d'investir dans l'outil informatique, nchéré un PC ainsi de suite ou bien installer le. غادي نديرو manuellement. حنا كنعطيو un exemple, mais bien sûr toujours quand il s'agit يعني d'un cas réel concret, راه غتكون une grande base de données ديال les élèves. Donc il a درتيها manuellement, c'est pas pratique. Peut-être tu peux راتي واحد ليليف، وهذا مثلا بالزربه داك غتقدر دير ليه ادمي او لا ريوسي هو راه ما نجحش. اذا دو بريفيرونس هنا يعني اوتوماتيزيو لا تاش. دونك لاحظ هنا ديما كيما كنعطيكم ديجا، كيما كنوصيكم على لا بارتي اناليز. راه ما تنجيش في لوتي انفورماتيك ونجي ديريكتومون ونخدم نابليكي لا فونكسيون ميم سي جو ميتريز لا فونكسيون مي جو دوا passer par la phase 1. شنو هي la phase 1؟ هي سي d'analyse. ندير واحد une toute petite analyse avant d'appliquer la fonction. كندير واحد التحليل قبلي ديال اشنو بغيت بعدا، حيت الا فهمت اشنو بغيت اوتوماتيكمون راه غادي نوظف مزيان لا فونكسيون، غادي نوظفها كوم الفو. باغ اكزومبل هنايا بغيت لا ديسيزيون، عندي دو شوا. كاينه لا ديسيزيون دو ديسيزيون، كاينه لا ديسيزيون ريوسي امتى؟ الا كان جاب النقطه اكثر من 12، والا كانت قل لا ديسيزيون الثانيه هي ايشوي. هنا لو سيستيم كيبروبوزي عليك او هنا سكون ابيل لا فونكسيون سي او كيما سميناها لا سيليكسيون التيرناتيف دون سا فورم ريدوت. حيت عندي غير جوج شروط، الا تحقق الاول، الا تحقق الشرط الاول الا كان صغر من 10 او لا اون فيت نبداو الا كان كبر من 10. ها الشرط الاول داكوغ. الا تحقق هذا الشرط شنو غادي تجيب لي؟ النتيجه شنو بغيت؟ جيب ريوسي، غادي تكتب لي لو مو ريوسي. سينو حيت كنقول سينو صافي دير كوا؟ صافي دير الا كان يعني انفيريور، تحقق الشرط الثاني هو انفيريور ستريكتومون 10 اصغر قطعا من 10 اوتوماتيكمون غادي يجيب يشوي. اذا لا فونكسيون اشاك فوا باش نكتبين فونكسيون اون دوا كومونسي بار غوسوا بار ايغال داكوغ، وكنجي كنتيستي على هذه اي تساوي غادي ندير لا فونكسيون سي افون داكوغ. لا فونكسيون سي يجوفر لا بارونتيز، سوا نكتبها مانيولمون ولا لا سيزي سومي اوتوماتيك. غير نجي نكليكي حيت تبان سي اوتوماتيكمون راه هو كيعافيشي لا بارونتيز. سينون جيكري سي يجوفر لا بارونتيز مانيولمون داكوغ. الوغ سي كوا؟ سي كيما شرحت لكم ديجا هي في حالة ما سي الشرطيه اداه الشرطيه ما يعني في حاله ما ويجي كليك على هذا السيلين تنصيفط لو سيستيم، تندير واحد لو ديالوغ كما كنقولها شاك فوا، كندير واحد الحوار، واحد لو ديالوغ مع لا ماشين ديالي. سي كوا سي هاد لا كاز سي 3 صافي دير لانترسيكسيون منين جات هاد سي 3 سي 3 صافي دير هاد لا سيلول est situé, ou bien à 12,5 est situé dans la cellule. L'intersection C, la colonne C est 3. Alors, tu as ici, quand C3, وشوف في حالة ما دونك هنا كيبوانتي على C3 في حالة ما إلا كان هذاك الشيء اللي في C3 سوبيريور أو إيكال. إلا بغيتي دير سوبيريور بالكلافي كدير شيفت، لا توش شيفت هذيك لا فليش اللي طالعة للفوق كدير شيفت سيميلتانيمون مع سوبيريور اوتوماتيكمون راه كيعطي في لا بليبار ديال لي بي سي ديال لي كلافي كيعطيك سوبيريور. الا كان في حاله ما الا كان لا فالور ديال سي 3 ديال لا سيلول سي 3 ديباس اي سوبيريور ايكال 10 الور دونك الور بيان سور نقدر نكتبها الور بحال ما هكا. مي لو سيستيم اكسل il comprend با الور، ما كيفهمش هذيك الور حنا اللي عارفينها باللغه الفرنسيه. دونك الور هنا on remplace alors avec quoi? Avec le point virgule. Donc بالنسبة le système ou le logiciel d'application Excel حيت كدير point virgule
il correspond à quoi? Il correspond en fait à alors. إذا تنقول لي في حال تما إلا كان سي 3 المحتوى ديال لو كونتوني ولا لا فالور ولا القيمة اللي مكتوبة في سي 3 إلا كانت سير قلب إلا لقيتيها في حال تما لأن كاين الشك يقدر يلقاها يقدر ما يلقاهاش. إلا لقيتيها سيبيريور أو إيكال 10 ألور كوا؟ ألور تيقول لك ألور إلا لقيتها أنا مشيت بوانتيت في هذيك سي 3 وشفت هذيك لا فالور وقارنتها كومباريتها مع 10 إلا لقيتها فريمون نيت صحة الشرط صحيح إلا لقيتها نيت هذيك لا فالور اللي مكتوبة بحال هذا لوكا هذا 12/5 إلا لقيتها فريمون راه أكثر من 10 اشنو غندير؟ شنو غندير؟ داكوغ. شنو هي لانستركسيون ا اكزيكوتي؟ هنا تنقول ليه غادي تافيشي لي تو سامبلومون ريوسي. دونك غادي ندير ريوسي بحال ما هكا. دونك ريوسي. داكوغ. اذا هنايا قلت لي سير بوانتي على سي 3 الا لقيتيها سيبيريور لو كونتوني ديال هاد الخانه ديال هاد لاكاز لا سيلول. Et s'il est supérieur ou égal à 10, vous allez alors afficher réussi. هنا تيعاود يسولك تيقول لك وفي الحاله ديال العكس ولا ما لقيتهاش كبر من 10 الا ما كانش هاد لا فالور سوبيريور او ايكال 10 دونك دون سو كا كتقول ليه سي نو والا. دونك سي نو بوان فيرغول دوزيام بوان فيرغول اش كتعني؟ كتعني سي نو ديريكتومون لو بريمي بوان فيرغول الور هاد لو دوزيام بوان فيرغول سي نو. Sinon, ça veut dire quoi? Sinon, vous n'êtes pas obligé باش تعاود لا كونديسيون. Sinon, إلا كانت انفيرور هو راه كيفهمها ديريكتومون كيدير واحد لانتربريتاسيون. شنو هي هاد لانتربريتاسيون؟ حيت كتقول سينو سا في دير بالنسبه ليه راه سي 3 غيلقى الحاله الثانيه. شنو هي الحاله الثانيه؟ هو ان سي 3 هي انفيرور ا 10. دون سو كا غادي يكتب ديريكتومون كتعطيها شنو غادي يكتب. دونك غادي يكتب لو مو ايشوي. دونك غادي يكتب ايشوي. لاحظوا واحد القضيه واحد لا كونترانت سي فو بلاي واحد لا ريغل هنا ا ريسبكتي. شنو هي هاد لا ريغل؟ هاد لا ريغل فو دوفي كونت il s'agit d'un texte on doit le mettre entre guillemets. خصنا ليميتيو بلي guillemets. داكور. حيت ça entre pas dans le jeu de caractères de Microsoft Excel. حيت كونت il s'agit دي لتر ريوسي ويشوي ما كيعرفهاش لو سيستم. بالنسبه لي ريوسي شي حاجه غريبه. دونك on doit la mettre entre guillemets ماشي بحال لي شيفر. Les chiffres, ça entre dans le jeu de caractères de Microsoft Excel. Ça veut dire si je mets 1, il faut bien le 1. D'accord? L'utilisation de l'ouah, c'est un chiffre. D'accord? Et je ferme la parenthèse. Automatiquement, l'interprétation de l'ouah, c'est C3, est supérieur, c'est C3, c'est les supérieurs, le contenu du C3, c'est les supérieurs ou égal à 10, vous allez afficher réussi. C'est non, quand je dis c'est non, ça veut dire C3, le cas contraire, ça veut dire le contenu du C3 est inférieur à 10. Dans ce cas, tu vas afficher échouer et je ferme la parenthèse. Là, je dois mettre réussi et échouer entre guillemets. Pourquoi? Parce que tout simplement, réussi et échouer, ce sont des mots étrangers là, Excel. Donc, ça entre pas dans le jeu de caractères utilisé par Microsoft Excel. Par contre, s'il s'agit d'un chiffre comme résultat, au lieu de réussir, par exemple, on a affiché 1000 ou la 0 et sinon 1, c'est même pas la peine de mettre entre guillemets 1 et 0. Pourquoi? Parce que tout simplement, les chiffres, le chiffre, ça entre dans, si vous voulez, le jeu de caractères de Microsoft Excel. Et je valide avec entrée, automatiquement, j'avais réussi. Là, il a 6 moins de 10, il va afficher échoué effectivement. Il va afficher échoué effectivement. Donc la même chose بالنسبة لهنا غادي ندير واحد كونترول زد باش نرجع هادي. دونك هنايا égal si et j'ouvre la parenthèse. دونك غادي نجي هنا جو كليك على هادي تنقول لي سير في حال تما بوانتي على سي 4 في حال تما داك الشيء اللي مكتوب ما تديهاش انت ما تاخذش بار كونسيدراسيون شنو مكتوب خليه هو يدير لا كومباريزون. تتقول لي سير بوانتي على سي 3 على سي 4 بليتو سي لي سوبيريور او ايكال داك الشيء اللي كاين لا فالور ديال سي 4 سي لي سوبيريور او ايكال ا 10. دونك tu vas afficher alors qu'est-ce que tu vas afficher alors غادي تجي تافيشي ها الا لقيتيها في حال تما الا لقيتها اكبر من 10 tu vas afficher réussi. De la même manière, غادي نديرها entre guillemets, point virgule, sinon غادي نديرها sinon حيت نقول sinon ça veut dire إلا لقيتيها
صغر قطعا من 10 الور غادي تجيب لو مو échoué bien sûr هنايا et je ferme la parenthèse et je valide avec entrée échoué علاش لان جاب 9.75 داكوغ هنا غادي نكمل انا بهذا لو بلس كنمشي لهذا لو بتي بوين واحد لو كاري ان تو بتي كاري هنايا lorsque le pointeur avec le plus en blanc il se transforme en noir تن appuyer sans relâcher la souris je glisse à la fin ديال لو طابلو اوتوماتيكمون هذا échoué هذا réussi ainsi de suite donc مي هاد لا بارتي ديال غليسي يعني لا ديبليكاسيون ديال لا فونكسيون كنديروها حتى كنفهموا يعني لا فونكسيون اذا نتوما الا خديتو ليكزومبل حيت دير لابونمون وتاخذ ليكزومبل غادي تحاول ما امكن ما ديرش هذيك بليس تجر علاش لان حتى تفهم لوبسيون لا فونكسيون مزيان داكوغ اذا غادي ندوزو لهذا ديال لاج عندنا لي زاديرون كما كتعرفوا هما المنخرطين عندنا واحد ان كلوب سبورتيف باغ اكزومبل فيه واحد لاديرون لي زاديرون ولاج ديالهم العمر ديالهم ولا رومارك هاد لا رومارك بغينا الا كان لاج اكثر من سيبيريور ا 18 غادي يعطينا لا رومارك سي ماجور ديزادولت يعني ماجور ولا مينور دونك قاصر صافي نفس الشيء غادي نجي ندير تساوي هنا لا فونكسيون سي جوفر لا بارونتيز وهنا علاش غنتيستي ديما كتاخذ علاش غتيستي سير قلب هاد لاج داكوغ سي لي انفيريور اون فيت سي لي سيبيريور او ايغال ا 18 ها دونك ايغال 18 alors هنا qu'est-ce qu'il va afficher major c'est du texte hein ce sont pas des chiffres donc خصنا نديرها entre guillemets قلتوا على لا ريغل الاولى اللي عطيتكم في الاول في ديسيزيون دونك هنا غادي نديرو ماجور سينو حيت كنقول سينو اوتوماتيكمون شنو لقيت تنقول ليه الا كان هاد سي 14 هاد لاج هنا هاد لا فالور اللي مكتوبه سير قلبها بحال تما الا لقيتيها اكبر من او تساوي من 18 اشنو غتجيب جيب ماجور والاغلبيه راه ما كيكملوش لا كونديسيون كيقول صافي 25 راه اكثر صافي ماجور راه الا كان لو كونترير غادي يعطيك ليرور دونك ماجور غادي نجي سي نو صافي دير سي نو الا لقيتيها الحاله الثانيه العكس ديال هذه يعني لقيتيها صغر قطعا من 18 tu vas afficher donc mineur. Je ferme la parenthèse et je valide avec entrée majeur. هذا par exemple s'il s'agit à chaque fois راه غادي incrémenter هاد لو 2 فاطمه الزهراء مثلا عندها 2 ans راه واحد شويه غادي توصل اكثر من 18 عام هذا اللي عنده مثلا عابر عندها 8 سنين 8 طون راه تقدر واحد النهار غادي تولي سميتو دونك صار شونج لاج ديالهم كوم دي زاديرون عندنا واحد النهار راه غادي يوليو دي سميتو دونك سيستيماتيكمون غادي يبدا يتبدل غير يوصل هنايا مثلا 19 اوتوماتيكمون هذه غادي تكون في الاول مينور بار لا سويت غادي تولي ماجور اذا هنا غادي نعاود هذا ليكزومبل غوسوا سي بحال تما سي سير بوانتي على سي 15 وشوف حال تما سي الا لقيتي لا فالور ديالها هذاك لو شيفر هذيك لا فالور اللي مكتوبه اكبر من 18 اوتوماتيكمون غادي تعطيني ماجور سينو حيت كتقول سينو صافي دير الا لقيتيها العكس ديال هذه ديما سينو العكس ديال لا كونديسيون الاولى لقيتيها اكثر من 18 شنو غتجيب حيت كنقولوا والا سينو صافي دير لي انفيريور بلا ما تعاود ديك انفيريور دونك انفيريور غادي تجي غادي دير مينور تو سامبلومون غدير مينور اي جو فيرم لا بارونتيز دونك عطا مينور بوركوا باسكو تو سامبلومون هاد فاطمه الزهراء عندها عامين تو سامبلومون اذا سي مينور دونك نقدر حيت توصل ل 19 غادي تولي ماجور هنا يجي جليس تو سامبلومون نتوما بيان سور غتكملوا ليكزومبل الا ما فهمتوش شي حاجه غادي تعطيوني لي رومارك صافي دونك هادي غادي نكونوا نمشيو عاوتاني لا تروازيام سيتوياسيون لو تروازيام كا توجور هنا reçoit شنو بغينا بعدا l'objectif c'est la quantité vendue est supérieure à 60 alors remise égale 50% sinon la remise نديرو هي 5% هنا
باش نكونوا بلو براتيك بزاف 50%. دونك سينون لا ريميز ايكال 0. اذا هاد لا ريميز يفاري انتر كوا انتر 0 و 5 سولون لا كونتيتي الكميه فوندو. دونك بغينا نشجعوا الناس ياخذوا لي كونتيتي اكثر من 60 يونيتي. داكوغ خص ياخذ اكثر اللي خدام اكثر من 60 يونيتي. ها تنعطيوه تنديروا له واحد التخفيض. لا ريميز هي التخفيض. لا ريميز ديال 5% على داك الشيء اللي غيخلص. الا كان غيخلص 100 درهم باغ اكزومبل غادي نقصوا ليه 5% 5% من هذيك 100 درهم. 5% ديال 100 درهم هي 5 دراهم. اذا كان في الاول غيخلص 100 درهم ولكن بيسك شرا لا كونتيتي اكثر من 60 غادي يستافد من واحد التخفيض من واحد لا ريميز ديال 5%. 5 درهم. اذا غيخلص شحال غيخلص 90 درهم 95 درهم. داكوغ الا درت 100 درهم ناقص 5 درهم 5 درهم يعني 95 درهم. اذا غنجي ندير ايكال وغادي نجي نتيستي على هذه سي اون فيت باردون. انا غادي نعاود ندير لا فونكسيون سي. ما بغيتش نطول عليكم داكشي زربت شي شويه. سي لا كونتيتي فوندو اي سوبيريور او ايكال ا 60 اللي عطاونا عليها لو تيست. الور كوا دونك الور سير بوانتي على جي 3 هاد لا سيلول وشوف لا فالور ديالها. الا لقيتها فريمون كبر من 60 شوف قلب ربما تلقاها كبر ولا قل. الا لقيتيها كبر الور هو كيعطيك لا كيستيون لو سيستم. الور اش غندير؟ سي تري سامبل. Tu vas m'afficher tout simplement 5 en fait 5%. Ça veut dire شرا اكثر من 60 اذا عنده الحق عنده الحق يستافد من 5% ديال لا ريميز. سينون حيت كنقول سينون سا في دير كوا؟ سا في دير راه شرا موان دو 60 حيت كتقول سينون العكس ديال الاولى. دونك كندير بيسك شريتي قل سينون يعني لا كونتيتي اللي هنا اللي فوندو اي انفيريور ا 60 اذا ما عندوش الحق يستافد من لا remise. Dans ce cas, c'est 0%. Donc c'est 0% et je ferme la parenthèse et je valide avec entrée. Si vous avez bien remarqué هنا 5% j'ai pas mis entre guillemets. عرفتوا علاش؟ لأن tout simplement 5% راه بحال un chiffre 5 divisé par 100. إذا ça entre dans le jeu de caractères de Microsoft Excel. Automatiquement ما كنديروهاش entre guillemets et je valide avec entrée. 0,05 يعني 5% 5 مقسومة على 100. de la même manière غادي نديرو هادي égal غادي نجي si j'ouvre la parenthèse si سير بوانتي على جي 4 في حالة ما إلا لقيتيها أكبر أو تساوي من 60 alors quoi alors 5% 5% sinon 0%. Je ferme la parenthèse et je valide avec entrée. Donc il a لقيتي هاد لا كونتيتي كبر من 60 غيجيب 5% ولا 0%. النظريه ديالكم شنو غادي يجيب؟ افوتر افي كيس كي فا افيشي عندكم دي سكوند باش تفكروا. دونك واش 5 ولا دونك غيجيب 0. هنا الا كان هاد الفورما سي تري سامبل. فورما د لا دات كتجي هنا اكوي وكنجي لا دات هنا حيت الى سونجا لو تيب دو دون غندير غير ان نومبر سي 0,0%. ça veut dire ما عندوش سي فو فولي 0 لان شرا قل من 50 قل بليطون من 60. جو غليس هنايا فا كالكولي دون شرا 50 هذا 50 اكرون ما غاديش يستافد من لا ريميز من التخفيض. هذا شرا اكثر من 60 عنده 5%. هذا شرا 80 ainsi de suite 80 85 ainsi de suite. D'accord. Donc غندوزو لو ديرنيي كا باش ما نطولوش عليكم في لا فيديو. site d'intervention c'est très simple. عندنا لي فيل d'intervention. l'intervention à savoir هي التدخل. بحال مثلا هذوك الشركات اللي كيتكلفوا بسميتو
كيتكلفوا بالماء والضوء مثلا، تيكون شي ان بروبليم، شي فويت، شي حاجه ان بروبليم الكتريك، دونك كتكون واحد لانترفونسيون او نيفو ديال حنا خدينا غير مثال، تتكون او نيفو ديال لا فيل كازابلانكا ولا دوطر فيل. بغينا هاد لو سيت دانترفونسيون يتافيشا واحد لو سيت. الا كانت هاد لو جروب لا هاد ليكيب بلوتو ديال l'intervention d'être l'intervention au niveau de Casablanca, donc le site d'intervention غادي يكون si vous voulez sur site, d'accord. لاحظتوا هنا راه كلشي كتبت لكم لتحت sur site. sinon le site d'intervention hors site يعني sur site يعني راه داروا sur Casablanca مي لا خرجوا على Casablanca اذا hors Casablanca hors site. اذا de la même manière هنا عندي la fonction si j'ouvre la parenthèse, donc je clique على la ville. إلا كانت F14 منين جات F14 donc إلا جات F14 égale il n'y a pas de supérieur ici, il y a ni inférieur, ce qu'on appelle donc les opérateurs relationnels. Et donc F14 إلا كانت هنا سي du texte كازابلانكا ماشي بحال لي الشيفر في لي كال الاولى حيت هادو دي الشيفر. هنا جي في اكسبري لو تكست، هنا تنكومباري تنقول لي سير الاف 14 شوف واش فيها كازابلانكا. كازابلانكا سي ان جو دو كاركتير اللي نو ريكوني بار لو سيستيم، دونك جو دوا لو ميتر انتر غيومي كازابلانكا. مي فو فير اتونسيون خصك تكتب هادي كوم يل فو. بيان سور سي ميم با لا بين دو ريسبكتي لا كاس سوا مينيسكول سوا ماجيسكول كيعرفها، ماشي ضروري دير هنا الا درتي سي ماجيسكول غدير سي ماجيسكول هنا. نو كازا ديرها مينيسكول ماجيسكول ما عندناش بور لو مومون لو بروبليم. كازا بلانكا دونك كازا بلانكا تنقول ليه سير قلب هاد اف 4 الا لقيتي كازابلانكا الور اش غادي تجيب؟ غادي تجيب اش غيجيب اور سيت. اذا غادي يجيب هنايا اون فيت سير سيت، غيجيب لو مو سير سيت حتى هو خارج على سميتو خارج على لو جو دو كا. سي با ان جو دو كاركتير ريكوني بار اكسل، دونك جو دوا le mettre entre guillemets sinon sur site. sinon حيت كنقول سينون صافي دير ما لقيتيش 14 سير قلب اف 14 شوف واش فيها كازا. الا لقيتي فيه كازا سي بون سي تري سامبل افيش موا سير سيت. سينون حيت كنقول هاد بوان فيرغول يعني سينون صافي دير كوا صافي دير تا تروفي اوتر شوز اوتر كو كازابلانكا سي با ما لقيتيش كازابلانكا. اذا دون سو كا غيلقى اون اوتر فيل رابا رشيديا مكناس انسو دو سويت. دون سو كا شنو غادي يدير؟ غادي يجي غادي يعطينا si vous voulez غادي يعطينا اور سيت صافي دير اور. اذا حنا خدامين اور سيت. je ferme la parenthèse et je valide avec André, d'accord. نفس الشيء هنايا غادي ندير دو لا ميم مانيير سي j'ouvre la parenthèse غابه en fait سي فحال تما سير بوانتي على اف 14 الا لقيتي فيها كازابلانكا. Alors, j'ai sur site, ça veut dire on est sur Casa. Sinon, j'ai hors site. Sinon, ça veut dire ماشي ما لقيتيش Casablanca. إذا ما حنا hors site, hors Casablanca, hors site. Et je ferme la parenthèse et je valide avec entrée. Donc, je dois fermer la parenthèse, les guillemets, la parenthèse et je valide avec entrée. Donc hors site لان عندنا هنا si vous voulez عندنا l'équipe d'intervention دارت l'intervention hors Casablanca. ايماجيني بان هنا غلطنا كنا درنا رابا ولا ما عندناش رابا، راه نورمالمون هاد ليكيب مشات لكازا. اذا غندير كازابلانكا اوتوماتيكمون غادي يعطينا si vous voulez le يعني هنايا sur site plutôt. donc غادي ندير une petite correction غادي يعطينا sur site, d'accord. et je glisse de la même manière, d'accord. اذا نتمنى انكم فهمتوا ما نكونوش طولنا عليكم هاد لا فيديو هادي. الا عندكم دي كومونتير بيان سور نيزيتي با. الا عندكم دي كيستيون شي حاجه بيان ديتيرميني يعني ا كومبروندر نيزيتي با يعني ا مو بوزي دي كيستيون. عطيوني دي كيستيون. الا كاين شي ملاحظات حنا راه الاشاره ديروا لابونمون مرحبا بكم. دير لابونمون في لاشين. هاد لابونمون في لاشين تو سامبلومون غادي يوصلوك
غتكون اون كومونيكاسيون بيني وبينك، غادي يوصلوك لي تي بي. داكوغ، تي بي، وغادي تتبع شويه بشويه، ويكون بروبابلومون يكون واحد لو كونتاكت ديريكت بيني وبينك. الا عندك شي حاجه بيرسوناليزي في لو طرافاي ديالك، في لو بيرو ديالك، شي حاجه سوسي، شي حاجه، انا نقدر نجاوبك يعني على لو كا ديالك. دونك نديرو ليتيود دو كا ديالك. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا وما نكونش طولت عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.